طفرة سريعه، تعالوا، طفرة سريعة للمستشفى. طبعا انه قالوا العلاج لازم نعطيك باص. هذا العلاج يقولون من برا، يعني احنا جايين نشكو معاناة مستشفى كبرى ما بيها علاج، شنو هو bandage مستشفى. المريض خلنا اشكي حالتي. كيف تشكي حالتك؟ قالوا لي انه العلاج من برا، فراح اطلع برا واجيبه، هم يومتين هو كان همين متاذي من عندها، فالحمد لله. يابا والله انا متعور رجلي وقاعد بالطوبه، وهذا كان هم متعور خطيه ونظوري ودماغي كلهم متعورين. عم والله بس مستشفى طلعوني برا، قالوا علاجك من برا، ليش؟ وانا جاي عمود المستشفى. سوينا فحوصات اشعه وهاي الشغلات، طلعت زينة، يعني رجله عنده كسر، ما اعرف شفتها على الضوء، طلع عنده كسر بسيط، هو هذا ما يموت ما عليه. ردي لا تخاف بس انا رجلي خربانة يمكن. هسه العشاء قررتوا يمن؟ يمك. يمك. انا راس حربه مثلا، انا صرت المريض وانت بالاشعه يمن. تعال خيولنا العشاء يمنا. العشاء يمنا. ما حد بالبيت، طباخ مالنا احترق. احنا نطبخ. طباخنا احترق. راح ناخذ وانا نطبخ. تطبخ طباخ مالنا عطلان. جمال يمك؟ ايش بيك ماي؟ انا ما اروح البيت. انا طردوني. اوه انت شوف. يا يمك لا يمك. اخوي واخيرا ذبت العشاء، والعشاء صار يم جمال. اللي هو محمد، وهذا اركان بعد وقت، يعني الحمد لله ثبتنا المعاد ذولي. نشكر اخونا محمد على العزيمة، تعال تعال. نشكر اخونا محمد على العزيمة، طبعا ما صارت لكم. متشكرين لاخينا محمد حسين على جهوده المبذول وعلى ضيافته الكريمة في لا المهم جاب لنا عشاء سمبوسة وكبه ودنو نعمه الله وهاي، وشاكرين تعاونكم معنا. واركان ان شاء الله، ها نسيت اركان لك يوم ان شاء الله، ومنتظر زيدي لك يوم، وانا ان شاء الله يوم قبل يومكم. مو هذا شنو. يلا حبايب نلتقيكم بعد شوي. خلينا نسولف. ما قلت لكم انه شنو، ما قلت لكم، هو دائما انا ما قلت لكم اصلا رايحين للمسبح. هاي مسبح بماي واقف طب نذب روحنا بيه، يعني نفس الشيء هم، يعني نسبح عندنا ونسبح بالمسبح، بس راح اعلم جماعتي خطيه ما يعرفون، فشنو لازم بالحياة يتعلمون السباحة وهاي ركوب الخيل، الخيل ما لنا شغل بيه، بس راح اوديهم للمسبح اعلمهم. شو تقول نظوري؟ وانت غير تغرق بالطشت. انا هسه راح تشوفني هسه. حماكم ذاك. طبعا نفرض عندكم فريضتنا واكتبوا لنا بالتعليقات. السياقه هي صارت على الوجود برجل وحده. اذا كانت توماتيك برجل وحده سوقها سجاد حبيبي اوك، فخلنا نطلع لكم السائق اللي يسوق برجلين اثنين اللي هي توماتيك. اضحك على طعام حظك. العافية سجاد سولف وياك انا. تسوق برجليك اثنين ليش؟ رجليك اثنين بالله خلينا نشوف هسه وين يا ولد. يا رجع رجله والعباس رجعها. والحسين كان يسوق، شوفوا كان يسوق. هسه راح اظل التصوير بلكت على المود ما يصير. نظوري انت سائق كونك سائق جير عادي. سائق جير عادي، سائق تريلا، سائق بوصه، سائق كل شيء. بالثالث يصير بالثالث وتطفي السيارة. لا ما تطفي. ما يا بس هاي زينة. شفتوا رجليه ذنيشان اثنين يسوق بيهن. صديق كذي بسجود. والله عاد تغير الوقت، كنا بنمشي بالذبانه ثلاثتنا نسوي سنابات، وهاي اليوم احنا سيارة العافية بالتداريج، صبروا. أيوة الله يرزقكم من حيث لا تدرون. وعلي ذاك اليوم احنا بذبانه نزلناكم بالفيديو. اي والله الحمد لله. اليوم والله رزقنا بسيارة. الحمد لله الحمد لله. اكله بركات في راسي او بالقناة وبركات في السجود. الحمد لله من فلوس اليوتيوب. من فلوس اليوتيوب. يا والله ما اعرف. يومين 30 40 كل ساعة. طبعا صدق انه مثل ما سولف لكم نظوري العافية بالتداريج، كنا قبل بدراجه وهسه الحمد لله وشفنا سيارة قاعدين انه هو صدق نفسه اللي عنده دراجة هسه الله يرزقك ان شاء الله سجاد ان شاء الله هاي وتشتري من هاي زينة سيارة زينة يا عم. طلعها بالتصوير وينها؟ هاي قدام. حاليا طبقنا من المسبح هذاك، وخلنا وخر راسي، اسمه مسبح شو اسمه؟ Four Season، ما اعرف انه هو. المهم احنا ما عندنا شوية اسمه، المهم بيه مية وتشيك تشيك. تعال سجاد هذا ما عرف يسبح راح اعلمنا، وهذا نظوره ما عرف يسبح راح اعلمه، اعلمهم والله. طلعت شغله قال ما نظوري، طلعت شغله تسبح صاحبي تعال اسبح، قلنا يعني قال له صاحب عندك 15000. شو اسمك؟ تعال بس ما نطلع جسمكم، نطلع بس تعالوا ويا راح نطبع نسبح. سجاد كيف على هاي السوالف؟ قبضتك. هاي خذ لك. شوف هذا خطيه نظور وما اعرف، سجاد يعلم بيه، حاط له نجادي جاي نعلم بيه ما يعرف، وجاي نعلم بيه هسه احنا شوية شوية خطيه، يعني اذا ما نعلم احنا شيء. تحبون تاكلون شيء؟ نعم. يلا. ما يقبل يصور شوية. شد يلا سجاد يلا. هو وين الجيش مال هذا؟ انا داخل دور اعلم بيه ما اعرف يسبح. قواك الله قواك الله، الماء وصل الماء. هي الراجل عاوز يعوم مكانه، عندنا جانا الله. غرقت على مرجع. تعال، احلى شيء بالمسبح السبح، واحلى ما بالمسبح تسبح. كاميرا دمرت. سبحنا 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 سبحنا. انا ادور ما اعرف خطيه ما اعرف. How are you do quiz later? Yes. نظوري نظوري ام دا امشي ما تعرف. ايه غرق ذبي. ولك لا. ايش عندكم هنا؟ شو تسوون؟ شو تسوون؟ صورنا صورنا. لا صور ذولا، ولي ذولا احسن من عندك. تبدون تسبحون؟ تبدون تسبحون تعرفون؟ وين بابا؟ هذاك بابا. هسه راح اطبقكم ونسبح سوية، خوش؟ عمو شكرا للمسبح، شكرا شكرا اللي سبحنا. واحنا المسبح يصير مقابيل الجسر، جسر السريع، تنزل من الجسر بيصير المسبح وراكم مباشرة. شنو وراكم؟ لا يعني قدام الجسر قصدي، يصير وراكم. ما يعرف يسبح لا يجي تراك. نظوري شوف الجهال احسن من عندك تسبحون. خوش لو لا؟ وانت ما تعرف تسبح. والله مدينة ابي هذا كان كل ما يشوفني بالشارع عمي طلعني وياك باليوتيوب، طلعني وياك باليوتيوب. هسه طلع ارتاحيت؟ شنو ارتاحيت لو لا؟ ايه. يلا روح شوف على اليوتيوب، ينزل شوي بالليل. يلا هذا هو. يلا. طبعا اعرف انه التصوير مو واضح، كلش مو واضح التصوير، يعني تصوير موبايل جاي اصور، بس احاول اسوي بسرعة حلو، بس اكو دقه ب 750 تقدرون تخلونها هي تصير HD مثل ما انا واضح يطلع، فاذا النت ضعيف يطلع عندكم الشاشة مخربطه كلش، بس ان شاء الله كم يوم وراح تجيني الكاميرا ان شاء الله اصور لكم بها تصوير حلو. والله انا اتمنى تستمتعون بالمقاطع الفيديو اللي انزلها، واكثر شيء انه تحسن ذكرى. على كل حاط عطر تشتمونه لو لا كلش طيب، خب ما حاطه هيك ببلاش.